بدر فهد الشهران يتكلم فيها عن العمر، انا جذبتني كلمه عبد المجيد يوم يقول العمر مجرد رقم، يقول العمر بالتجربه ما هو بزود السن. غنى بالله يا فهد غنى ما دامك حافظ. لا تحشرني والله، غنى البيتين. طيب خليني اقول لك فهد. لا عندك احد. العمر بالتجربه ما هو بزود السنين، وش فائده عمره اللي ما معه التجربه؟ طيب انت غنى، ما انا مسمعين الثاني. يمكن يفيدك صغير السن عقله. العمر بالتجربة ما هو بزود السنين، وش فايدة عمره اللي ما معه تجربة، ويمكن يفيدك صغير السن عقله رزين. يا لا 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 ما عرفني ايش اللي لون جديد لون سمعنا لوني.